بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أيها الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. أخذنا في اللقاء الماضي الحديث عن سيرة أبي بكر الصديق رضي الله عنه، ونحن اليوم نتحدث عن سيرة عمر بن الخطاب الفاروق رضي الله عنه، فهو عمر بن الخطاب العدوي، ويمتد نسبه وصولا إلى عدي بن لؤي، وكان عمر من أشراف قريش وساداتهم، وقد ولد بعد مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم بثلاث عشرة سنة، يعني هو أصغر من النبي صلى الله عليه وسلم ب13 سنة، وأصغر من أبي بكر الصديق ب10 سنوات ونصف، وكنيته أبو حفص، وقد كناه بذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولقبه بالفاروق لأن الله فرق به بين الحق والباطل. بل قال النبي صلى الله عليه وسلم عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه، قال: ما رآك الشيطان سالكا فجا إلا سلك فجا غير فجك. وقد أسلم رضي الله عنه في مكة المكرمة بعد 51 رجلا وامرأة أسلموا قبله، وقد شهد بيعة الرضوان، وبيعة الرضوان هذه لكل من شهدها مزية، حتى أن كعب بن مالك رضي الله عنه، وهو من الثلاثة الذين خلفوا، يقول: وقد شهدت بيعة الرضوان وما أحب أن يكون لي بها شيء، يعني بيعة الرضوان عندي تغنيني عن كل شيء، فمن شهد بيعة الرضوان له بذلك مزية. واتصف عمر الفاروق رضي الله عنه بشدته في الحق وقوله، حتى أن النبي صلى الله عليه وسلم لما راجعه النساء فأتى عمر بن الخطاب رضي الله عنه، واللغط عند النبي عليه الصلاة والسلام، يعني الأصوات مرتفعة، فلما سمعوا صوت عمر سكتوا، فقال عمر: تهبنني ولا تهبن رسول الله؟ فقال النبي عليه الصلاة والسلام: يا ابن الخطاب، ما رآك الشيطان سالكا فجا إلا سلك فجا غير فجك، يعني لا تستغرب من هذه الهيبة لك يا عمر. وكان صاحب رجاحة عقل وسداد رأي وحكمة، بل كان رضي الله عنه وافقه القرآن في بعض الأمور، وستأتي معنا بإذن الله. ومن صفاته أنه كان عظيم البنية وطويل القامة وشديد الحمرة، وكما قلنا كان شديدا رضي الله عنه في الحق، قويا فيه، إلا أنه كان بكاء من خشية الله، حتى يقال عنه أنه كان في وجهه في وجنتيه خطان من كثرة البكاء من خشية الله، من الدموع على شدته في الحق، إلا أنه كان لين القلب خاشعا بين يدي الله تبارك وتعالى. ومن فضائل عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه كان من السابقين إلى الإسلام، والسابقين إلى الإسلام لهم مزية لا يستوي من أنفق من قبل الفتح وقاتل، أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا، وكلا وعد الله الحسنى. فالسابقين إلى الإسلام لهم مزية، ليسوا كمن أتوا فيما بعد. وهو من 10 المبشرين بالجنة، بشره النبي صلى الله عليه وسلم بالجنة، يعني على شدة خشيته وخوفه من الله، إلا أنه مبشر بالجنة. بل إنه رضي الله عنه
كان يخاف على نفسه من النفاق. حذيفة بن اليمان كان صاحب سر النبي صلى الله عليه وسلم، كان النبي صلى الله عليه وسلم يخبره بكل شيء، بل إنه عد له المنافقين من أمته صلى الله عليه وسلم، فلان وفلان وفلان وفلان. فلقيه عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: يا حذيفة ناشدتك الله، هل عدني رسول الله صلى الله عليه وسلم من المنافقين؟ فما رد عليه. فلقيه في طريق قال: يا حذيفة ناشدتك الله، هل عدني رسول الله صلى الله عليه وسلم من المنافقين؟ فما رد عليه. فلقيه في الثالثة فقال: يا حذيفة ناشدتك الله، هل عدني رسول الله صلى الله عليه وسلم من المنافقين؟ قال: لا، ولا أزكي أحدا بعدك. بل يقال أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه لما حضرته الوفاة قال لابنه عبد الله بن عمر، قال: إذا قدمتموني للصلاة فانظر إلى حذيفة، هل تراه يصلي علي؟ إذا صلى علي حذيفة فأنا لست منافقا، وهو من المبشرين بالجنة، إلا أنه كان يخشى على نفسه. وهذا منهج المسلم، يعني ينبغي للمسلم أن يكون في حياته يخاف على نفسه، فإذا أدركته الوفاة، يعني حصلت الوفاة، يكون عظيم الرجاء بالله، خلاص يغلب جانب الرجاء، لأن النبي عليه الصلاة والسلام يقول: لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن الظن بالله. ومن أعظم المواطن التي يحسن فيها الظن بالله عند الموت، لأن إذا صار عند الموت فهو في انقطاع من الدنيا وإقبال على الآخرة، بل إن محسوب على أهل الآخرة أكثر من كونه محسوب على أهل الدنيا. النبي عليه الصلاة والسلام يقول: إن الله تصدق لكم بثلث أموالكم عند وفاتكم زيادة لكم في أعمالكم. طيب بقية المال ثلث فقط، بقية المال خلاص هذا للورثة، ما لك شيء. لذلك قال الله: ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم. يعني المال هذا كله تركت كله، هو للورثة، ما لك فيه شيء. فعمر بن الخطاب رضي الله عنه كان بهذا المنهج، كان يخاف على نفسه في حياته. يعني المؤمن لا يأمن على نفسه طرفة عين حتى يلقى الله تبارك وتعالى. لذلك قال شيخ الإسلام ابن تيمية قال: اقتدي بمن قد مات، فإن الحي لا تؤمن عليه الفتنة ولا يأمن على نفسه حتى يلقى الله. أيضا من فضائل عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه ثاني الخلفاء الراشدين، وقد عهد إليه أبو بكر الصديق رضي الله عنه بعهد، رآه من خيرة الصحابة بعده فعهد إليه بالعهد أن يكون الخليفة، وهو أول من لقب بأمير المؤمنين. أيضا كان عمر رضي الله عنه ملهما، وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بذلك. والإلهام فيه شيء من الوحي، يعني كأنه يرى بنور الله. النبي عليه الصلاة والسلام يقول: أريت في المنام أني أتيت بقدح من لبن فشربت حتى رأيت الري يخرج من ظفري، ففضلت منه فضلة زيادة فناولتها لعمر. قالوا: ما أولتها يا رسول الله؟ قال: العلم. أيضا عمر كما قلنا وافقه الوحي، فقد وافقه الوحي في حادثة أسرى بدر. أسرى بدر النبي عليه الصلاة والسلام لما أسر جمع من بدر، أسر جمع من المشركين، شاور الصحابة ما يفعل فيهم، فرأى أبو بكر الصديق أن يأخذ الفداء، ورأى عمر أن يقتل. هؤلاء محاربين وحاربوا المسلمين فيقتلون. قال: ادفع كل واحد منهم إلى قريبه، خلاص ما في، لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، أولئك كتب في قلوبهم الإيمان.
وهذه الآيات نزلت في أبي عبيدة لما قتل والده، لما نزل معه في أرض المعركة تحامى عنه، حاول أن يتحاشاه، فكان كل ما يتحامى عنه يعترضه في الطريق فقتله، فشق ذلك عليه، فأنزل الله هذه الآيات. فعمر كان هذا رأيه، قال ادفع كل واحد منهم إلى قريبه ويقتله. فكأن النبي صلى الله عليه وسلم مال إلى رأي أبي بكر الصديق لأخذ الفداء، فأنزل الله ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة. فوافق القرآن عمر في هذا الرأي. أيضا وافقه في مقام إبراهيم، فعمر قال للنبي صلى الله عليه وسلم يا رسول الله لو اتخذت من مقام إبراهيم مصلى، فنزلت الآيات، فوافق عمر أيضا القرآن في هذه الآيات. أيضا عمر كانت له مزية أنه شهد مع رسول الله صلى الله عليه وسلم كل المشاهد والوقائع، ما تخلف عمر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في مشهد ولا واقعة. أيضا إسلام عمر كان بشارة للمسلمين، وقد دعا النبي صلى الله عليه وسلم بها، قال اللهم أعز الإسلام بأحد العمرين، فأعز الله الإسلام بعمر بن الخطاب رضي الله عنه. أيضا عمر بن الخطاب كان ملازما لرسول الله صلى الله عليه وسلم، حتى إنه لما كان في موته يوم أن طعن دخل عليه ابن عباس فقال أبشر يا أمير المؤمنين، فلطالما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول دخلت أنا وأبو بكر وعمر، وخرجت أنا وأبو بكر وعمر، وذهبت أنا وأبو بكر وعمر. فهذه بشارة لعمر بن الخطاب رضي الله عنه، ودفن مع صاحبيه لمحبة عمر بن الخطاب رضي الله عنه لصاحبيه. أيضا بشر النبي عليه الصلاة والسلام عمر بأنه شهيد، فلما كان في يوم من الأيام النبي عليه الصلاة والسلام على جبل أحد، وكان معه أبو بكر وعمر وعثمان، فرجف بهم الجبل، اهتز بهم الجبل، فقال النبي عليه الصلاة والسلام أثبت أحد فإنما عليك نبي وصديق وشهيدان. فالنبي هو صلى الله عليه وسلم، والصديق أبو بكر، والشهيدان عمر وعثمان رضي الله عنهما. أيضا عمر بن الخطاب رضي الله عنه، وهذا من إلهامه، لما حج كانت معه حفصة رضي الله عنها أم المؤمنين، فدعا الله في عرفة قال اللهم إني أسألك شهادة في سبيلك وموت في بلد رسولك. فقالت حفصة رضي الله عنها يا أبتي كيف ذلك وقد أمن الناس؟ قال إني قد سألت ربي حاجتي وهو أدرى بها. فقتل عمر رضي الله عنه شهيدا في بلد رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي محراب رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيضا من فضائله أن خلافته كانت فتحا للمسلمين، ففي خلافته فتحت الفتوحات كلها، وسقطت فارس والروم في خلافته. وأخبر النبي عليه الصلاة والسلام بدهاء عمر بن الخطاب رضي الله عنه، فكان عمر رضي الله عنه داهية في أمور الحكم والإدارة والسياسة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم أريت أني أتيت بدلو فنزعت به ثم ناولته أبو بكر الصديق، قال فنزع ذنوبا أو ذنوبين، نزع فيه ضعف والله يغفر له.
ثم استحالت شرقيا إلى ابن الخطاب، فلم أرى عبقريا يفري فريا. فأول النبي صلى الله عليه وسلم ذلك بالخلافة، فكأن الخلافة كأن الخلافة إخبار من النبي عليه الصلاة والسلام أن يكون الخليفة أبو بكر ويكون بعدها الخليفة عمر رضي الله عنه. ثم إن عمر بن الخطاب رضي الله عنه لما كان في موته، في لحظة موته، عهد بالخلافة إلى 6 من الصحابة من 10 المبشرين بالجنة من بقي منهم، قال تكون الخلافة في 6، فإذا اختلفوا فليكن معهم عبد الله بن عمر ولا تعهدوا إليه بالخلافة ابنه، وإنما لا يرجح، إذا 3 فعبد الله بن عمر يكون طرف مرجح. قال ولا تكن الخلافة لسعيد بن زيد بن نفيل ابن عمه لأنه من جماعته. قال يكفي أن يسأل يوم القيامة عن أمة محمد واحدا، عدوي هو. قال يكفي منا أن أسأل أنا فقط عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، فلا تعطوا سعيد بن زيد واجعلوا الخلافة في البقية. فعهد بالخلافة بعده إلى عثمان رضي الله عنه. وكانت وفاته رضي الله عنه في 26 من ذي الحجة سنة 23، وقد قتل رضي الله عنه، طعن وهو يصلي بالناس صلاة الفجر، وطعنه أبو لؤلؤة المجوسي. فيقال أن أبو لؤلؤة كان يصنع الرحى، فجاءه عمر بن الخطاب رضي الله عنه وسأله أن يصنع له رحى، فقال لأصنعن لك رحى يتحدث بها الناس في المشرق والمغرب. فلما طعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال ذلك الرحى التي يعنيها رضي الله عنه. وقتل وهو يصلي بالناس الفجر في محراب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهي دعوته التي سأل الله تبارك وتعالى، قال اللهم إني أسألك شهادة في سبيلك وموتا في بلد رسولك. فقتل رضي الله عنه شهيدا في بلد رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي محراب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولعل نكتفي بهذا القدر، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.